تلقى ديك خرجت من الحبس، ما بغيناش كاع نذكروا سميتها. شي حاجة جديد بلا ما نكذب علو، بلا ما نوط علو، بلا ما نطلع علو، نهضر نعطيه الصح. شكون غيتقبلها من عندك؟ جوج الناس، ثلاثة الناس، والشيء الاخر يبقى يطنز. علاش نبقى نحرق راسي انا مع البشر؟ نخلي اخويا ال knowledge ديالي والمعرفة ديالي نخليها عندي في دماغي. خليني نبان هبيل انا في ال social media احسن ليا. علاش غنبان قاري؟ في الاخر بنادم يقول يبقى يتسنطح معاك، au final بنادم غيبقى يتسنطح معاك. اللهم تبان هبيل، تبان هبيل وعندك اللعاقه وتكون عندك اللعاقه وما تبينهاش، بين البنادم انك مقود عليك، انك مبهدل، ولكن في الحقيقة جيبك عامر. la preuve، ملي كتبغي تمشي لشي قنت ولا تسافر لشي عيبه ما كتفكرش جوج مرات. راه عام وانا عايش في اسيا، عام. بنادم كيجي 15 يوم هاي يزور ما كيقدش. عام الشريف وانا جالس هنا. واش انت راه نفس الحاجه، راه حنا عارفين وانت عارف. فهمتك فهمتك. راك فهمتيني. معقول هذا، والله انا كيهضر في المعقول. وراك فهمتيني وفهمتك، حيت حنا ولاد هادشي، هما راه ما غيفهموش هاد النويطات اللي دابا قلت لك. اللهم خلي بنا اخويا بنادم نهار يتربى بنادم، عاد ديك الساعة عطية اللاصق. اما دابا بنادم باغي غير يضحك ويتنرز وينشط، كيدخل ال social media يفوج، يتفرج شوية في بليدار، يتفرج شوية في ما نعرف شكون، يدير تيك توك، يدخل يتناز. كتلقى ديك خرجت من الحبس، ما بغيناش كاع نذكروا سميتها، طلع لي واحد ال post مع شي par hasard 45,000 مشاهد مهتم باش يعرف القصة ديال واحد. اهتمام الشعب صادقة ليا اخويا، علاش ما نديروش؟